الرسالة السابعة. أميرتي، أكتب إليك وقلبي يحتاج لمس قلبك، وخطواتي تشتاق لضم خطوك. حين ينام قدرنا بجوارنا تبتعد الطيور والنسائم لتبقى خلفنا، تراقب أوجاع خطونا محتفظة بضحكاتنا في أرشيفها الخاص جدا، ليبقى الحزن ملاذا آخرا لنا. لأجلك أميرتي ينتحر الوقت ويفكر الموت بالتنحي عن منصبه. لأجلك أميرتي تتناثر نداءاتي وأوجاعي، وأسير مثقلا بالجراحات. علني أهتدي إليك قلبي، لا قلبي لا يتوقف عن تمزيق ذاته دون أن يصرخ، وأحلامي باتت بركانا يزحف على البرد ليقتله خنقا. أرحل كطيف عبر الظلال مشردا في تضاريس الألم، وتتناثر الكآبة فوق خدودي نشيد مطر وقوس قزح. تنهمر أحبال السحب على معطف الأزرق، وتنمو كل الزهور الحمراء من أجلنا، لتتساقط أدمع الندى. فهذا الحزن طويل، وهذا الشحوب يسير بذاكرتنا وبطرقاتها المكتظة بالفناء. أنت هبتي وملاذ نسكي في معبد الصمت، فارفعي وشاحك واخرجي من قتام يأسك، فأنا هنا لأجلك وحدك. ترعانا الولادة وتعتني بنا المرايا النقية التي تتهاطل علينا من شفاه السماء. أغنيتي الشجية أنت، وميلاد لآمال الشعوب في الحرية ومحو الظلم. منديلي الملون الذي أمسح به جبيني ودمعي، وهذه الأنغام والعطور والبرك الجذابة تغمرني بدلالها. الأغطية الدافئة تدعونا لنلتحف من خلالها. الشراشف البيضاء تغمرنا بانسياب حين تغمرنا بعناق شجي. عطرك يصل إلى نبضات البطيئة، خصلات شعرك قيثارة أرنمها طوال الليل. أخبريني عن الهواء العذب، أبوسعك أن تحميه بأناملك، فهو ملوث في الفضاء، في فضاء لا يحمل صدى عطرك. أطلقي عنفوان الكبرياء من نهديك إلى قمم الجبال، رصاصة سحر تعتقل البرد للأبد. رسائلي تتناثر غرقا في بحار تموجاتك، وتستقر نشيدا تائها مثل الياسمين الأبيض على سريرك وقميص نومك. دقيقة واحدة من عناقنا بوسعها أن تحدث شرارة متوهجة في بحر أحزاننا. فليتسرب شعاعك كالشمس إلى عيني،
لتتحولي إلى قمر يزف البشرى إلى ناظري، لتنهمري كالمطر على قلبي الغارق في الظلام، إلى روح لم يصل إليها نور الشمس بعد، إلى روح لم تصل إليها نور الشمس بعد. إن عالم الحب ينساب ملء رحابة الحزن وروعة الجمال، ففي جنباته حدائق غناء. إن عالم الحب ينساب ملء رحابة الحزن وروعة الجمال، ففي جنباته حدائق غناء. ترتفع النوافير الفائضة في كل ركن من أركانه، تلقي أضواءها بقربنا، تجعلني أقف بكامل سروري أمامك، حتى أن كل وردة باتت تحلم أن ألتقطها لأقدمها لك. في كل مدائن العشق تنساب أخيلة الروح عائمة في طوفان الشوق، تأخذ ألقها من وحي ارتطام الموسيقى الهادئة بشحوب الليالي الثملة، تأخذ إيقاعاتها من الأغنيات التي ترافقني وترافق ترنيمة قلبك، ترنو بلحظات قادرة، ترنو للحظات قادرة على إبعاث الدفء والأمان فينا مجددا. في إيقاع شجي يسبح تيها في آفاق العيون، تأخذني في مساءات الحيرة، تباعدني إشارات الضوء المزدانة في المدائن، ترتفع أصوات المارة، لكن وجهك يطل بهدوء ريفي متواصل، يزف إلي عطور الجبل ونبضه في مخيلتي التي لم تغيرها ضوضاء المدن وازدحاماتها وهياكل السجائر المتعبة في منفضات الرماد. بحبنا العميق غيرنا مواقيت الفصول، فأصبح الشتاء كوخا مغطى بالثلج يجمعنا قرب موقدة الحطب، وأصبح الربيع حديقة خضراء تجمعنا معا بدقيقة عناق وشوق أبدي. حيث غدا الصيف فسحة مليئة بالسهر الخفي الذي يلتقطنا من أعماقنا، نجمتين تنتشل بحرا غارقا بعبابه حائرا باتساعه. نعبر أزقة الهواء كملاكين، فيأتي الخريف ليعبر أمامنا، يتأملنا، يرتدي طقوس حبنا، ويثمل، يكون شاهدا على ميثاق الحب الذي صعقنا به الوجود، فنكون عبر مدارات الفصول فصل غرام خالد، وداعا أميرة الفصول. ريبر هبون، 20 آب 2006. ذات جنون.